رانا مع خاوتنا توانسه اللي درنا la visite، شرفونا للقصبه. اعطوني رايكم في la visite، في l'histoire تاع القصبه. ربي يحفظكم. انا اكتشفتها، والله اكتشفتها روعه. يعني القصبه نسمعوا بها ياسر وشفنا عليها افلام وما نحبوا نمشيو فيها، نحبوا نعيشوها. معناها ايه، مع اميل اليوم عيشتنا القصبه معناها avec une Algérienne، يعني احلى من اللي وحدنا. الحمد لله. عجبتكم l'histoire، l'architecture، العادات، ذقتوا الرشته اللي هو طبق عاصمي. المطعم روعه، المطعم والعائله. زمان. وتعرفنا على العائله وحكينا معاهم ودارهم وساكنين فيها، معناتها حسينا رواحنا في عائله واحده. الحمد لله ومرحبا بكم في اي وقت. Vraiment, نعطيها صحة مال، elle nous a bien gâtés. Vraiment, الصحة يا مال، يطول سعدك vraiment. إن شاء الله. ماكلة هي في شو اسم البقعة هذه؟ الرشتة. الرشتة، الرشتة طيارة طيارة طيارة، بنينة بنينة، خفيفة بنينة والبن. البقعه هذه يعني والبقعة الدار دويره الزمان. والكل. الجديدة اللي كانت طيارة. والقيدة تبارك الله عليها شباب ومحلاها محلاها. يا اخي اسمع، اما اسمع، ياخذوه موا تاي ولا والسيجار، un délice. صحتكم صحتكم. والمدام كيفاش عجبتك Alger، التاريخ، الهندسه؟ اسمع، والله كل شيء عجبني وانتوما عجبتوني vraiment. اسمع، الناس الكل فرحتوا بينا، يعطيكم الصحة، وانتوما نحبوكم تجيو بحذانا لتونس زادة، مرحبا بكم، نفرحوا بكم. حسيلو un accueil chaleureux partout. Les paysages sont vraiment merveilleux. معناتها احنا عندنا في تونس، لكن انتم الحقيقه مش كما انتم عندكم partout les montagnes و la mer، والحقيقه حاجه حلوه برشا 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 عجبتنا. احنا اول مره نجيو للجزائر واحنا عجبتنا بالكدا بالكدا الحقيقه. وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر، فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا. والله العظيم شوفوا النشيد الوطني بكى تونسية، سبحان الله. على بالك النشيد الوطني عنده واحد الميزة. راهي تبكي، ربي يحفظك، راهي تبكي وتبكينا. النشيد الوطني عنده ميزة وحدها. ربي يحفظك، ربي يستركم، ربي يحفظك، ما يعيشك. واضحة 11 متاع الليل كل يوم نستناوكم، راهو 11 متاع الليل كل يوم هنا الجزائر من 58 و 62. الحمد لله الحمد لله، ربي.